أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر 11 سبق نمبر 3 تعین زبر تع با پیش بو تعبو دال واو پیش دو نون زبرنا تعبدون همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم أنعم تا زبرت أنعمت همزة نون زبر أن ذال را زبر ذر أنذر نون ألف زبرنا أنذرنا همزة نون زبر أن زلام زبر زل أنزل نون ألف زبرنا أنزلنا خا زبر خا لام قاف زبر لق خلق نون ألف زبرنا خلقنا را زبر را فعين زبر فع رفع نون ألف زبرنا رفعنا واو زبر و ضاد عين زبر ضع نون ألف زبرنا وضعنا نون طا زبر نون طا پیش نطق فا زبر فا تا دو زیرتن نطفة عين با زیر عب را زبر را تا دو پیشتن عبرة زجيم زبر زج را زبر را زجر تا دو پیشتن زجرة تذال زبر تذ كاف زيركي تذكي را زبر را تذكرة تادو بيشتن تذكرة ميم سين بيشمس فا زيرفي مسفي را زبر را مسفرة تادو بيشتن مسفرة ميم همزة پیش مؤ صاد زبر صا مؤصا دال زبر دا مؤصدة تا دو پیشتن مؤصدة ميم سين زبر مس غين زبر غا مسغا با زبر با تا دو زیرتن مسغبة ميم قاف زبر مق را زبر را مقرة با زبر با تا دو زیرتن مقربة ميم تا زبر مت را زبر را مت را با زبر با تا دو زیرتن متربة تا ضاد زبر تض لام يا زير لي تضلي لام دو زير لن تضليل
تا قاف زبر تق واو یا زیر وی تقوی میم دو زیر من تقويم تا كاف زبر تك ذال يا زير ذي تك ذي بعد زير بن تكذيب تاسين زبر تس نون يا زير ني تسني ميم دو زير من تسنيم ميم سين زير مس كاف يا زير كي مسكي نون دو زبرنن مسكينا ميم ميم زبر مم نون واو پیشنو ممنو نون دو زیر نن ممنون ميم حا زبر مح فا واو پیش فو محفو ضاد زير ضن محفوظ ميم خا زبر مخ تا واو پیشتو مختو ميم دو زير من مختوم ميم سين زبر مس را واو پیشرو مسرو را دو زبرن مسرورا ميم شين زبر مش ها واو پیشهو مشهو دال دو زیر دین مشهود همزة با زبر أب واو ألف زبر و أبوا بعد زبر بن أبوابا ميم صاد زبر مص فا واو فيشفو مصفو فا زبر فا مصفوفة تا دو زيرتين مصفوفة همزة زا زبر أز واو ألف زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا همزة شين زبر أش تا ألف زبر تا أشتا تا دو زبر تن أشتاتا همزة طا زير إطو عين كلا زبر عا إطعا ميم دو پیش من إطعام همزة عين زبر أع نون ألف زبرنا أعنا با دو زبر بن أعنابا همزة فا زبر أف واو ألف زبر و أفوا جيم دو زبر جن أفواجا همزة لام زبر ال فا ألف زبر فا ألفا فا دو زبر فن ألفافا
ألفافا. صدق الله العظيم.